برضه هنوريكم حاجه برضه احنا عملناها النوبه اللي فاتت. اتكلمنا على التربو بتاع الشكمان والفايز بتاع الشكمان، وقلنا ان لازم اي عمره تعملها الشكمان دوت خلي بالك منه، تغسله بالماده بتاعته وتنضفه وتشوف الفايز بتاعه وتامن عليه عشان ما يردش الحريق بتاعه، ما يردش العادم اللي بيطلع يرده تاني على الموتور، يقوم يسخن الماكينه ويخلي العمره بتاعتك تبوظ. طيب هنكرر تاني وهنضيف على اللي احنا قلناه الاول، تمام؟ برضه في نفس العمره وانت بتعمر هتعمل الحاجه الثانيه اللي هقول لك عليها دلوقتي، اللي دي من الاسباب المهمه اللي تخلي الماكينه معاك تاكل زيت او يخلي الماكينه تنفخ، او ممكن تغير منك فرده شامبر بتاعت البسم وتخلي عمر الماكينه قصير. حلو كده؟ طيب ايه اللي احنا بنتكلم عليه دلوقتي؟ انا دلوقتي الماكينه دي حله، تمام؟ وبتعمر مثلا فوق في الجنب او بتعمر فوق وتحت ايا كان، تمام؟ طبعا احنا عارفين ان كلنا ده وش الزيت وفي خرطوم فايز هنا اهوت، ده الفايز بتاع الماكينه، تمام؟ ده طبعا مغسول دلوقتي، احنا غاسلينه ومنضفينه. طبعا ده بيبقى لما الماكينه تكون بتاكل زيت على مراحل طويله او بقالها فتره بتاكل وبتاكل بكميات، طبعا مع العادم ومع الزيت ومع مش عارف ايه وتبخير الميه بيروح يكتم الماسوره دي، بتبقى مكتومه على الاقل خالص ممكن 3/4 بتتكتم من الوساخه، وما تتكتم بتكتم خرطوم الفايز برضه، فاصبح ان العادم بتاع الفايز او الفايز بتاع الماكينه ما بيطلعش كله بره بطريقه كامله او بالعادم بتاعه اللي ايه المفروض اللي يطلع. فيقوم يعمل ايه؟ المفروض اللي بتطلعه عامل زي النفس بتاع البني ادم بالظبط. لما انا اخد نفسي واجي ارجع النفس بتاعي احس ان ما بيطلعش كامل، مخنوق، احس ان انا متكتف، صدري واجعني، مخنوق. ده نفس النظام لما اخد العادم وهي بتنفخ الهواء بتاعها ما بتطلعوش مظبوط، فتقوم ترده تاني، يقوم يخلي الماكينه الكبس بتاعها او الفايز بتاعها ما بيطلعش بصفه كامله، يكتم جواها تاني، ممكن تطير معاك اولسيه وممكن تطير معاها فرده شامبر، لان هي كل ما بتدوس بنزين كل ما العادم بيشتغل معاك او الزيت بينحرق بتطلع الفايز اكتر، ما بتفلصش الفايز بتاعها مظبوط، فيقوم تكتم الماكينه وتطير منك فرده شامبر او تطير منك اولسيه او تطير منك جوان. فده برضو حاجه من مهمه جدا. يبقى وانا بعمر حالل مكانتي، اغسل موتوري، خلصت بنضف شكماني وبنضف ماسوره الفايز ديت. لو عايز تطلعها بتلفها يمين وشمال بتطلعها، بس مش لازم تطلعها، ممكن تسلكها بمفك من هنا وتنفخها بهواء وتغسلها بالبنزين برضو بالكمبرسر. وخرطوم الفايز عليه عامل كبير برضو لازم تغسله، وبالذات الفايز اللي فيه خرطوم تربو الماكينه اللي هو 16 ولا 14 و 15، تمام؟ لحد اول الهوايه بيبدا الفايز بيجي بتاعه من وش الزيت للهوايه هنا كده، تعالى بيركب من وش الزيت لحد الهوايه هنا، فما فيش فيه فلتر. يبقى الفلتر اللي هو الخرطوم اللي هو الموديلات اللي فيها فلتر هواء ده عليه عامل كبير جدا في النظافه بتاعته يا جماعه، ما تكسلوش عنه. طب اللي زي دوت ال 18 وال 20 وانت طالع اللي خرطوم الفايز بتاعه في الفلتر، حل فلتر الهواء دوت اغسله، لان بص تعالى بقى قرب بالراحه كده، بص بقى هنا طبعا الماكينه زي ما انت شايف اهو الفايز بيركب هنا، بص بقى انا مدي لك ايدي في الفايز، بص بيطلع ايه؟ زيت، بص عامل ازاي؟ وسخه خالص اهي من قلب الفلتر، بص عامل ازاي؟ اهي بص كل دي وساخه، خد يا عم بص اوريك حاجه اهو، بص عامله ازاي من جوه، طبعا كل ده زيت لازق ووساخه، فكل دوت بيأثر على صاحب الماكينه ويعمل تقطيعه ويبهدل الدنيا معاك. يبقى العوامل الصحيه او العوامل الصح ان انت عايز تحافظ على موتورك، تحافظ على عمرتك، شكمان والفايز خلي بالك منهم. وده كان فيديو للتوعيه تاني مع الشكمان، واستنى الفيديو الجاي في حاجه كمان مهمه برضه هنعرض عليها الفيديو الجاي.